خلصنا وقدمنا. عملنا البيض مدحرج كده وحطيناه في نص الطبق، والبصل نص البصل من غير دقيق ولا حاجه، سمع الخروشه، لا دقيق ولا نشا. صلصه تقيله مسكره وجميله، وبألف هنا وشفا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، يا رب تكونوا في اتم صحه وبخير ان شاء الله. كده هنعمل النهارده شويه كشك اسكندراني. ادي التوابل: نص كيلو قوطه، واربع بصلات كبار برضو على حسب ما بتحب البصل، والثوم، وبيض. هنعمل بيض مسلوق، وادي الرز بالعدس، كيلو رز عليه ربع كيلو عدس، والخل، والتوابل اللي هنحتاجها ملح وفلفل وكمون. يلا بينا. رجعنا تاني، فرمنا البصل، فرمنا القوطه، غسلناها كويس قوي وقطعناها وفرمناها. وادي حطينا ميه سخنه، حطينا البيض على النار. تمام. كلنا وزيت، بننزل بالبصل كده. بسم الله. نقلب بقى كده البصل لحد ما يتحمر، نشيل منه شويه، وبقى هنسيبه في الحله ونكمل. نفرم القوطه ونفرم الثوم، ونغسل العدس مع الرز كويس قوي. في ناس بقى تقول لك حطي دقيق وحطي نشا عشان البصل يطلع مقرمش. لا، بص انا بسخن الزيت جامد، وببقى مزوده الزيت شويه زي ما انتم شايفين كده، وبفضل اقلب فيه ما اخليهوش يتحروق، حبه يتحرقوا وحبه لا. تمام. دلوقتي بقى البصل اتحمرت، ودي الدرجه اللي احنا عايزينها. هنصفيها كده كويس من الزيت. خلي بالنا ان احنا هنشتغل في المرحله دي بسرعه، عشان اللي في الحله ما يتحرقش. محدش يقول لي دي فيه حته سودا. البصل اليومين دول بيبقى فيه الورقه اللي بره بتاعته تخينه شويه. تمام. هنفرم قطيتين، مش هنضرب القوطه جامد، قطيتين كده بس. ننزل بيهم، هننزل البصل مع التوابل، هنحط ملح وفلفل اسود، ونقلبها كويس قوي، ونغطيها لحد ما تتسبك وتشكشك كده معانا. هنحط حله بقى عشان نعمل الصلصه. فرمنا الثوم كويس. تمام. انا ما بحبش حروق الثوم قوي، يا دوبك ياخد لون خفيف قوي. هنزل بيجي ربع كوبايه خل، وبعد كده انزل بالطماطم بعد ما اكون ضربتها كويس. كده خد لون خفيف قوي، فاروح نازله بقى بالخل. وبعد كده انزل بالطماطم. التوابل بقى: فلفل اسود، كمون، معلقه سكر، نص معلقه، ربع كده معلقه شطه، والملح طبعا.
ونسيبها على النار لحد ما تتسبك وتبقى كده اتسبكت وبقت تمام. هنقلبها حلو قوي. غسلنا ورز وصفيناه كويس. العدس بالذات لازم يتغسل كويس لحد ما الميه تبقى بتاعته شفافه خالص. نحط المصفى كده كويس. هنقلب بقى كده. ناقص نحط له ايه؟ التوابل كلها كانت محطوطه. هنزود بس الملح والكركم. تمام. والميه المغليه. الكركم ده اختياري، بيدي لون اصفر حلو وبرده حلو مفيد لالتهاب الاعصاب والاطفال بالذات. يعني لو عندكم اطفال هيبقى حلو قوي. فضلنا نقلب في الرز لحد ما ايه بقى حلو كده وصوت الخروفه. بعد كده تنزلي بالميه السخنه. نزلت بالميه السخنه كده وخليه على عين وسط مش عين عاليه اول 10 دقايق. بعد كده لمده 25 دقيقه ما تفتحيش عليه. قلبيه كويس كده وظبطي الملح بتاعه الاحراز. بصي لونه بقى حلو ازاي. الصلصه مع البصل هتديله تتبيله وطعم حلو قوي مع شويه الكركم الصغيرين دول. وعلى قد كوبايه الرز قصادها كوبايه ميه. خلصنا وقدمنا. عملنا البيض مدحرج كده وحطيناه في نص الطبق. والبصل نص البصل من غير دقيق ولا حاجه، سمنه الخروشه، لا دقيق ولا نشا. صلصه تقيله مسكره وجميله وبألف هنا وشفا.